أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أسلمت نفسي إليك ووجهت وجهي إليك وفوضت أمري رغبة ورهبة إليك وألجأت ظهري إليك لا ملجأ ولا منجى منا إلا إليك. آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. مرحبا بكم خواتاتي في هذا اللقاء الجديد. اليوم هذا البنات كان يوم الجمعة الفارضة. البنات كما على بالكم أي سيدة تصبح في الكوزينة عفوا تصبح في الكوزينة. البنات خواتاتي واش نقول لكم، اليوم صبحت راني في حالة مانيش قادرة كامل نهضر لكن مع ذلك قلت نصور معاكم ونحط معاكم هذا الفيديو. البنات خواتاتي هذه هنا كانت يوم الجمعة. درت الغدا تاعي نصبتو، كنت راح ندير بربوشة يا البنات. نصبت الغدا تاعي ووليت مع موعلاتي كما كامل أي سيدة في البيت لازم تنوض لدارها، لازم تنوض لحالها. البنات في هذه الأيام المباركة إن شاء الله نصفيو قلوبنا ونشوفوا واش اللي درنا في العام اللي فات، واش اللي الحوايج، الأعمال الصالحة، الأعمال اللي تشرح صدورنا وتخفف عنا الذنوب. البنات ما عندنا ما راح نديو من الدنيا هذه. كما على بالكم البنات كانوا عباد كانوا معانا العام اللي فات، والعام هذا راهم ما كانش معانا. كل إنسان عنده قريب ولا من لا من القريب ولا من البعيد ولا من الأهل كان معانا العام اللي فات، والعام هذا راهو ما كانش. رانا نصوم وحدنا ونعيد وحدنا إذا أحيانا الله تعالى. البنات يعني لها الأيامات كما شفتوا الناس راهي مع التحضيرات تاع رمضان، واش اللي تشري في المواعين، واش اللي كل واحد كل قادر ومقدوره، يعني كل واحد يدير الشيء اللي قدر عليه. البنات نطلب منكم اللي وصل معايا لهذا الفيديو يدير لي جام واشتراك. والله يا البنات يعني ساعات نقول نحبس هذا العمل هذا، والله ما عمل متعب ومرهق. تصوري وتتعبي، لكن مع ذلك والله غير نقول أنا لازم والفتكم يا البنات، والفت نطلع عليكم بهذا الفيديوهات. إن شاء الله يا ربي تكونوا في صحة وعافية. والله يا البنات المهم الصحة، المهم الحاجة المليحة في الدنيا هذه هي كامل الصحة. حتى لو كان يكون الإنسان ماكلاش، حتى لو كان يكون ملبسش، حتى لو كان أي شيء يهون إلا الصحة. الصحة والعائلة كي تكون ملمومة، والعائلة كي تكونش متفرقة. والله يا البنات يعني أنا عندي ولاد خاوتي نحبهم يعني كما ولادتي ونتمنى لهم غير الخير، ولكن كاينين عباد يا البنات ما فهمتش علاه يتدخلوا بين الأولاد. كي يقع بينهم شجار ويقع بيناتهم نزاع يتدخلوا ويقولوا لك أنا ولدي ما يقيسوا حتى واحد، وأنا ولدي كيفاه يضرب ولدك. وأنا نطلب منهم يعني كي يختلفوا الأولاد يتدخلوا بالرحمة، وهما كامل ولاد كيما هذاك. انت تحبي ولدك ما تحبيلوش، ما تحبيش الناس يقولوا له، ما تحبيش الناس يغيروه. حتى من هذاك اخوك ولا اختك ولا جارك ولا الثاني ما يحبش على وليده. لهذا نطلب من اي انسان يسمع هذا الفيديو لما يوقع شجار بين الاولاد تدخلوا بالرحمه، دخلوا بيناتهم وفهموا واش كاين،
وانا متأكدة باللي يتصلحوا بيناتهم ويرجعوا كما كان. هذو ولاد، مهما كان هذو ولاد ما راحين يحكموا الحقد كما الانسان الكبير. يعني انا ما فهمتش والله يا البنات، ما فهمتش علاش كي يوقع شي جار بين الاطفال الانسان الكبير كي يتدخل ولا الام، خاصة الام، لانه الراجل راهو يكون مسكين جاي في الشقا ويكون يتعب، اللي ماصو واللي طبيب واللي حاكم في مكتب، واللي كل انسان واش الرزق تاعو اللي مكتوب له في هذا الدنيا. علاش يعني لا الام كي تتدخل على تحكم هذاك ولد هذيك الجاره اللي تكون ما على بالها ما سمعت، ما تحكموا تاكلوا وتسبوا وتهينوا. احيانا حتى يا البنات والله يوصل بهم انهم يضربوا ولاد الفاميله في بعضهم، المرات تحكم الولاد وتضربهم. نقول لهم ربي يهديكم ان شاء الله، ربي يهدينا ويهديكم، بركوكم من هذه الحاله هذه تاع انه يوقع شي جار بين الولاد يدخلوا الكبار، ومن بعد يجي هذاك الزوج وتبدا هذيك المخلوقه تقول له ها ولده، ولد خوك ولا ولد جارك، شوف واش دار في ولدي. شوف هذا راح يربي لهم الحقد ويربي في الولاد الحقد حتى يكبروا يا البنات ويقعدوا حاقدين على بعضهم، حتى لا قدر الله يقعدوا ممكن انهم يأذوا بعضهم اذى كبير. ان شاء الله يا البنات اصلحوا بين الولاد وتدخلوا بالرحمه وقعدوا معاهم هكا، حكيوا معاهم وفهموا وش اللي كاين، اصلحوا بيناتهم، اعطيهم هكا شويه صرف يروحوا يشريوا، وهكذا توقع الرحمه بين الولاد والكبار، ما يوقعوش في هذيك الفتنه اللي ما هيش مليحه كامل للعائلات ولا للجيران. تقعد العباد دايما حباب. تقعد انا والله يا البنات يعني كي يقع الشجار بيني وبين ولادتي، يعني الا تدخلت انا نقدر يعني نحاول نصلح بيناتهم ونفهم واش كاين ونفك هذاك النزاع. لكن مع الاسف الا ما سمعتش وما لحقتش يوصل بهم انهم يكبروا الحاله ويكبروا كيما على بالكم. كل وحده تقول لك انا ولدي لاله وانا ولدي عاقل وانا ولدي، ما تقدريش تحكمي بين الولاد، هذو ولاد. انك تخرجي تسبي ولد هذيك المراه كي شغل سبيتيها هي سبيتي جارك وسبيتي، والله يا البنات غير ربي يجيب الخير وهذا ما كان. انا برك يعني حبيت ننوه، ولا كان تكتبوا لي في التعليقات تقولوا لي لا كان كلامي صحيح ولا لا يا البنات، والله يعني ربي يجيب الخير وربي يهدي، هذا ما كان ربي يهدينا. هذه هنا يا البنات راني ندير في الطعام والبربوشه، يعني كل في المناطق كيفاش يسميوه. هنا بعد ما فار يعني كي تشوفيه تدخلوا له فار تحطيه وتعاوديه بالماء، ترشيه هكا بالماء. هنا راهو سخون البنات كيما تشوفوا راهو يحرق. تعاودي هكا ترشيه بالماء مليح، وتشوفي هكا البلاصه اللي ما قاسهاش الماء تحكميها بيدك وتعاودي ترشيها بالماء وترجعيها كما راكم تشوفوا فيا انا هنا البنات. قلت والله نشارك معاكم هذا اليوم تاعي. قولوا لي البنات نتوما واش راكم، واش حضرتوا، باش راكم مع التحضيرات؟ والله يا البنات غير كاينين الناس غير راهي تحضر، راهي تشري في اللحومات وتشري في الاشياء اللي ما لها اي لزمه. والله يا البنات هو صح يعني رمضان ماهوش كيما سائر الشهرة تاع العام. تحضر البنات بشي اللي تقدر عليه، وما كان ليه تكلف على رواحها يا البنات خواتاتي. يحضروا يعني بالاشياء اللي تقدروا لها. قليل من الفريك باش نعملوا الشوربه، قليل من اللحم يعني، وشويه دجاج كيما شويه هكا، يعني العباد ماشي راح تاكل اللحم وحده. والله يعني يا البنات رمضان راهو يجيب خير وبكري، والله ما كانش هذا تاع التحضرات هذه والطيبي طيبي اللحم وتحطيه في لاكلاص، قوات الامراض وقوات هذا. تدخل المرأة نشفى على امي تدخل للكوزينه تعمل هذيك الشريبه
و... وتعمل لنا المطلوع، الله الله، مع شوي سلطة، شوية مقبلة، يعني بوراك ولا حاجة ماشي يعني كذب عليكم ونقول لكم. ومع الفلو العشية والقهوة تحضرها ميمتي الله يرحمها، ونتجملوا كامل على هذيك المائدة، ويعني كل يوم وبركته، كل نهار كل نهار وش يكتب ربي. وفاتت والحمد لله، وذكا رانا نحسوا بالحنين لهذيك الأيام. ذكا العباد راهي كل واحد راح في جهة، كل واحد يجبد في جهة، والله ما فهمنا والو يا البنات. هنا البنات راني بعد ما حطيتها نشفت، عاودت رشيتها بشوي فقط تاع الزيت هكا. البنات تسمغوها هكا بالزيت، ماشي تسمغوها البنات، يعني ترشوها برك، وتعاودي هكا كيما نقولوا تفركيها يعني، وترجعيها تفور الفورة الثانية وتحطيها تسقيها يا البنات. كيما على بالكم الجيل تاع دوكا ما يحبش هذه الاكلات التقليديه كامل يا البنات خواتاتي. هاني هنايا حطيتها تفور الفورة الثانية. والله يا البنات هنايا نحبوا الاكل التقليدي، ما نستغناوش عليه. كيما قلت لكم ما كان له العباد تكلف على رواحها وتقول لك انا نشري المواعن، وانا كل واحد يشوف قيس وش قيس جيبه قيس تعذري هذاك الراجل المخلوق والحالة. كيما راكم تشوفوا الدنيا راهي غالية، والله يا البنات ما كان من راح يلحق، كل واحد يعيش قدره ويعيش واش كتب له ربي. ما كان له نكلفوا على رواحنا البنات. البنات هنايا كما راكم تشوفوا هذا كنت ندير في الديسير. ان شاء الله يا البنات ربي يدخل علينا رمضان بالصحة والهنا، ان شاء الله صوموه بالصحة، وان شاء الله ربي يطرح الرحمة في القلوب ويطرح لنا البركة. والمهم الصحة يا البنات هي اللي تفرحنا، اللي عنده صحته والله يا البنات حتى لو ما ياكلش، حتى لو ما يلبسش، لكن الصحة هي الحاجة المليحة كامل في هذه الدنيا البنات. شوفوا البنات هذه هي الطريقة تاعي انا كي نحط الديسير البنات هكا باش تجينا سهلة من بعد الوليدات كي يقسموها. يعني البنات هنا كانت هذا واش صورت، ما صورتش من بعد كي حطينا وكلينا كامل. ان شاء الله البنات تعجبكم قناتي ويعجبكم المحتوى اللي راني نحط فيه. قولوا لي البنات واش رايكم في القناة هذه. ان شاء الله البنات ما نكونش ثقيله عليكم، ان شاء الله نكون خفيفه ظريفه عليكم البنات. قلت والله اليوم نحط هذا الفيديو ما وفي الايام القادمه ان شاء الله يكون فيه تنويع، ويكون فيه هذا الفيديو كما قلت لكم البنات تاع نهار الجمعه باش نكون صادقه معاكم. هاي هنايا كنت كملت فورت نص وزدت كملت الكميه اللي كانت بقات لي. كيما قلت لكم البنات تهلاو في بعضهاكم وتهلاو، والله الدنيا هذه راهي فاضة وما يشرح يدهم حتى الواحد فينا. المهم العباد نعيشوا باللي كتبوا ربي ونفرحوا برمضان. العفو منكم يا البنات، سمحوا لي، نفرحوا برمضان وان شاء الله ربي هذيك اللمة ما نتحرموا منها، نتلموا كامل مع بعضانا ونفرحوا مع بعضانا. بكى الله البنات تكثروا على رواحكم وتشوفوا هذوك القنوات الكبار اللي يحطوا التحضيرات ويحطوا. البنات شوفوا القنوات اللي كيما نتوما بسيطين وتقدروا، باش ما كلاش العبد يقعد يقول لك انا مانيش لابس وانا ما عنديش، وانا كل قادر ومقدور يا البنات. هاكم شفتوا هنا البنات كنت حضرت السلطه هذه ودرت لاصوص، شاركت معاكم الطريقه تاعي كيفاش ندير لاصوص تاع السلطه. ان شاء الله نتمنى يعجبكم الفيديو وتعجبكم قناتي، وديروا لي جام واشتراك، ومع السلامه
البنات خواتاتي، اتهلاو في رواحكم. ان شاء الله في الفيديو الجاي تكون الرحمة في القلوب، وتكونوا تقولوا لي إذا كان الكلام اللي قلته صحيح ولا لا. البنات خواتاتي، كما دخلت عليكم بالدعاء، نختموا الفيديو تاعنا بالدعاء. ان شاء الله ربي يفتح عليكم الرزق من اوسع ابوابه، وينعم عليكم بالصحة. ان شاء الله كل مريض ربي يشافيه، واللي متمني حاجة يا ربي ان شاء الله يعطيه ويشرح قلوبكم وينجح اولادنا ويهديهم ان شاء الله يا ربي. يا البنات، اتهلاو في رواحكم وتهلاو في وليداتكم هذه الايامات، حفظوهم القرآن وحببوا إليهم القرآن والذكر. البنات، ومع السلامة في الفيديوهات القادمة بإذن الله تعالى.